فعلا فكره الفير بلاي وحافظ على تكافؤ الفرص، مع ان مش فاهم انا يا اصلا معلش، وناصر ماهر ساب نادي فيوتشر بالعافيه بلاوي دراع. هو اللعيب النهارده عشان يسيب النادي ايه الاجراءات؟ يا تعاقد بين الناديين باتفاق اللاعب طبعا، يا انتهاء عقد اللاعب، يا اما اللاعب بيتمرد، فساعتها النادي اصلا بيروح للفيفا صح وبيعمل عليه القواضي، والقصه دي في الاخر بينتهي ان بيجي له فتره ايقاف او فلوس بتدفع او زي ما شفنا قبل كده الاهلي مع سليمان الكوليبالي، وشفنا قبل كده كهربا، والقصص الكتير اللي احنا شفناها ياما. يعني انا قصدي في الاخر ان النادي بيخرج من القصه مرضي ايا كان الشكل. ايه اللي ضاير الكاف ان يلغي القرار ده؟ انا اصلا عايز اعرف ايه وجهه نظرك اصلا في ان اللي يفضل القانون ده موجود. انا عايز اخد من كلامك حاجه مهمه جدا، خد بالك، نقطه مهمه جدا جدا. عبد الله السعيد وناصر ماهر اثروا جدا فعلا زي ما انت قلت، من ناحيه ايه بقى؟ هم لو بيلعبوا امبارح يا باشا انا اقول لك الماتش ده كان 3-4-0. الله ينور عليك. في